اشرب هذه المشروبات وستتخلص من السعال على الفور. السعال من أهم الأمراض التي تصيب الجهاز التنفسي، وهو عبارة عن محاولة للتخلص من الفيروسات والبكتيريا التي تصيب الرئتين والتي توجد بالجهاز التنفسي. وفي هذا الفيديو سنتعرف على أهم المشروبات الطبيعية التي تساعد على التخلص من السعال وأهم أسبابه. أولا، العرقسوس. يعتبر العرقسوس ملطفا للجهاز التنفسي، كما يساعد على التخلص من البلغم، ويتم تناوله لعلاج مرض ضغط الدم المرتفع في نفس الوقت. أوراق الجوافة. أوراق الجوافة المغلية تعتبر من المشروبات التي تساعد على التخلص من السعال، لأنها تعمل على تهدئة الجهاز التنفسي وعلاج السعال بشكل سريع. اليانسون. يعتبر اليانسون من الأعشاب التي لها الكثير من الفوائد المختلفة، ومن أهمها التخلص من السعال بشكل سريع، ويساعد على طرد البلغم وعلاج حالة الكحة الشديدة والزكام، ولهذا ينصح بتناوله بشكل مستمر. الليمون. يحتوي الليمون على الخصائص المضادة للبكتيريا والفيروسات، والتي تسهم في التقليل من السعال، ويتم تناوله يوميا مع إضافة عسل النحل إليه للحصول على أفضل النتائج. عصير الجزر. تناول عصير الجزر بشكل يومي يساعد في التخلص من السعال والبلغم بشكل نهائي. الليمون والزنجبيل. يعتبر مشروب الليمون مع الزنجبيل من المشروبات المهمة التي تستخدم لعلاج حالة السعال، وهذا لأن الزنجبيل يحتوي على الكثير من الخصائص المطهرة للجهاز التنفسي، والليمون يحتوي على الكثير من الأحماض، ومنها حمض الإسكروبيك الذي يساهم بشكل كبير في التخلص من البلغم، ويتم هذا من خلال غلي الليمون مع الزنجبيل وتحلية الخليط بعسل النحل، ويتم تناول المشروب يوميا لحين التخلص من السعال نهائيا. أسباب السعال. يحدث نتيجة الإصابة بالالتهابات التي تصيب الحلق والجهاز التنفسي، وهذا يكون نتيجة العدوى الفيروسية أو البكتيرية. قد يصاب الإنسان بالسعال نتيجة لنزلات البرد والإنفلونزا والإصابة بالبلغم، والذي يساعد على تهيج منطقة الصدر والتي ينتج عنها الكحة. الإصابة بالحموضة ورجوع الأحماض التي توجد بالمعدة إلى البلعوم. التعرض إلى الدخان والغبار الموجود بالهواء. التعرض إلى أمراض تصيب الجهاز التنفسي، ومنها الربو والسرطان والسل.